مساء الخيرات على كل اللي بيسمعوني ويشوفوني دلوقتي. معاكم زينب مصطفى. بحب اعمل نشرة وهعمل نشرة. وهكمل في موضوع النشرة رغم كل الناس اللي بتحب تنتقدني، بس ان شاء الله هكمل واثبت نفسي، وكل الناس اللي نفسها تحقق حلمها تخليها وراها وهتحققه بإذن الله. نبتدي نقول النشرة. القوات المسلحة تحتفل بتخريج 5 دورات تدريبية للوافدين من 29 دولة أفريقية. احتفلت القوات المسلحة بتخريج 5 دورات تدريبية لكوادر الدارسين الوافدين من 29 دولة أفريقية بعد إتمام دوراتهم التدريبية بالمنشآت والمعاهد التعليمية بالقوات المسلحة المصرية بالتنسيق مع الوكالة المصرية للشراكة من أجل التنمية التابعة لوزارة الخارجية. وألقى رئيس هيئة التدريب للقوات المسلحة كلمته تناول فيها أنشطة ومجالات التعاون في الإعداد والتأهيل الدارسين الوافدين من الدول الأفريقية الشقيقة والصديقة، حيث أشار إلى حرص القيادة العامة للقوات المسلحة على زيادة آفاق التعاون العسكري مع دول القارة السمراء، مؤكدا أن لمصر السبق والريادة دائما في توفير الدعم الكامل لدول القارة في مختلف المجالات، وعلى رأسها ملف السلم والأمن ومكافحة الإرهاب لتحقيق التنمية والسلام. أعقب ذلك عرض فيلم تسجيلي من إعداد الإدارة لشؤون المعنوية للقوات المسلحة تضمن مراحل إعداد وتنفيذ الدورات التدريبية المختلفة، بدءا من استقبال الدارسين مرورا بالموضوعات التخصصية التي تم التدريب عليها نظريا وعلميا وفقا لأحدث التكتيكات والأساليب العلمية بالمنشآت والمعاهد التعليمية للقوات المسلحة. دمتم في رعاية الله وأمنه. كنتم مع زينب مصطفى.